السلام عليكم. اليوم غادي نطرقوا الفيديو رقم 11 في نومونكلاتور، وغادي نكملوا نومونكلاتور دي كومبوزي ا فونكسيون سامبل. اليوم غنتحدثوا على لي زالديد. Donc définition: en chimie organique, un aldéhyde est une molécule dont la fonction caractéristique est un groupe carbonyle CO. يعني كنعرفوا بأن الكربون كيرتبط مع 4 ديال الذرات. إذا هنا كاينين جوج مع الأكسجين دو ليزون افيك او، وهنا كيبقاو لينا جوج وحدين اخرين، دونك جوج هي 4. إذا بالنسبة للزالديد كنلقاو بأن لو كربون porteur de la fonction est lié par une double liaison à un oxygène هي هادي، et par une simple liaison à un hydrogène. يعني كنلقاو واحد رابطة وحدة أخرى مع الهيدروجين. إلا خدينا هاد الشكل كربون double liaison avec O، وكنلقاو simple liaison avec H. الرابطة الأخرى كتبقى ليا مع شين كربوني، يعني هنا خص يكون يعني كربون آخر، يعني هنا واحد سلسلة أخرى. اللي مهم عندي هنا هو يكون رابطة ثنائية مع الأكسجين ورابطة يعني بسيطة مع الهيدروجين. دونك أولا كنشوفو الصيغة الطوبولوجية. دونك بالنسبة للصيغة الطوبولوجية نفس الشيء، هنا دوبليزون سي دوبليزون افيك او. سي ما كنمثلوه بهاد البوينتور هذا، يعني بهاد التعرج. دونك هنا كاين اغ، يعني واحد شين كربوني ملصقة، يعني ملتصقة بذرة كربون اللي عندها دوبليزون مع او، ومن طبيعة الحال هنا عندنا جوج وواحد هي 3. دونك خصنا رابطة واحدة أخرى، هذيك الرابطة اللي ناقصة هي اللي مربوطة مع اش هنايا. إذا باش كنعرفو لي زالديد بهاد لي فونكسيون هادو، يا إما دوبليزون او كتلقى اش هنايا يعني اللي مختفي بالنسبة للصيغة الطوبولوجية، ولا بهاد الشكل هذا. نشوفو النومونكلاتور التسمية. l'aldéhyde aura le nom de l'alkane correspondant، يعني انطلاقا من الالكان، تسمية الالكانات اللي شفنا قبل غادي نقدروا نعرفوا l'aldéhyde auquel on ajoute le suffixe، يعني كنزيدو في الاخر كلمة al. Pour le reste les règles sont les mêmes que les alcènes، يعني بالنسبة للقواعد الأخرى كنطبقوا نفس القواعد اللي شفنا في les alcènes في السابق، يعني كيفاش كنقوموا بالتسمية. Quand l'aldéhyde constitue le groupe fonctionnel prioritaire de la molécule, il n'est pas nécessaire de lui attribuer un indice de position. يعني بالنسبة الموضع ديال هاد al ما كنديروش إلا كان prioritaire، بحال الأمثلة اللي كاينة هنا CH3 رابطة CHO. هاد المثال هذا هو نفسه هذا اللي رسمت هنايا، يعني عندنا CH3 رابطة مع C، وهاد C عندها رابطة مع H ورابطة ثنائية مع الأكسجين. هادو راه بجوج بحال. إذا بالنسبة للتسمية كنطبقوا القاعدة. الألكان اللي كاين هنا شكون؟ عندنا جوج ديال ذرات الكربون، إذا إيثان ميثان تبعو إيثان. إذا كنكتبو إيثان في بلاصة أو كنزيدو آل. علاش؟ لأن عندنا كنلاحظوا بأن هذا الكربون مربوط مع جوج ذرات، عفوا جوج روابط مع الأكسجين وذرة بسيطة، أو عفوا رابطة بسيطة مع الهيدروجين. إذا فهو aldéhyde، وبالتالي في الآخر ديالو خصنا نلقاو كلمة آل. المثال الثاني، إلا خدينا هذا عندنا CH3 CH مربوطة مع CH3 ومربوطة أيضا مع CH2 CHO، أولا كنرمسو ليها بهذا الشكل، يعني كاين 1 2 3 4 ديال الكربونات، والكربون الثالث مربوط مع CH3. إذا هنا كاين 1 2 3 4، الرابع مربوط مع الأكسجين والثاني مربوط مع CH3. إذا إلا بغينا نسميو هنا خصنا نبداو دائما يعني من الكربون الوظيفي هنايا. دونك الكربون الوظيفي يعني خصنا نبداو من اليسار اليمين، يعني دائما خصنا نبداو من هاد الكربون اللي هو مربوط مع
يعني الرابطة ثنائية مع الأكسجين ورابطة بسيطة مع H. مفهوم؟ إذا هنا بالنسبة للترقيم يعني خصنا نبداو ناخد ستيلو. دونك هنا عندنا الكربون رقم 1، هنا كربون رقم 2، هنا كربون رقم 3، وهذا كربون رقم 4. حتى هنا نفس الشيء، هذا 1 وهذا 2. دائما كنبداو الترقيم من الكربون اللي مربوط مع الرابطة الثنائية ديال الأكسجين. إذا بالنسبة للتسمية غادي تكون هي كما كتلاحظوا، ونبداو بلي سبستيتيون. كنبداو بلي سبستيتيون. لي سبستيتيون كاين هذا العنصر اللي هو فيه كربون 1، إذا سميتو ميثيل. ميثيل كيتواجد في رقم 3، إذا كنكتبو 3 تيغي 3 تيغي ميثيل سون او، ما كنكتبوش او ميثيل، وكنحسبو ميثان ايثان بروبان بيتان. إذا 4 هي بيتان، كنكتبو بيتان بلا او في الاخر، وفي الاخر كنزيدو مادام ان عندنا هنا رابطة ثنائية مع او وكاينه هنا اش، إذا سي ان الديد، في الاخر خصنا نكتبو ال، إذا 3 ميثيل بيتانال. إذا الصيغة العامة كيفاش كنكتبو الاسم ديال الالديد هي في الأول تنحطو لي سبستيتيون، يعني بحال 3 ميثيل مثلا. شين برينسيبال كنحسبو يعني شحال من ذرة كربون كاينة في لاشين برينسيبال، يعني أطول سلسلة، ونشوفو شحال ديال الكربون ونكتبو بحال المثال هنا عندنا 4 كتبنا بيتان، وفي الآخر كنزيدو لو سوفيكس ال. دائما في النومنكلاتور quand l'aldéhyde est un substituant sur un composé cyclique، يعني كنلقاو الديد اللي هو سبستيتيون، يعني كيكون ملصق في واحد سيكل، واحد الحلقة. il porte alors le nom de carbaldéhyde ou carboxaldéhyde، يعني ما كنقولوش داك ال في الاخر، كي سون دو تيرم ايكيفالون. دونك في الاول كنكتبو سبستيتيون، من بعد شين برينسيبال سيكليك لو نون دو ليدروكاربور، وفي الاخر كنديرو السيفيكس اللي هو في عوض ال كنكتبو كاربالديد. يعني هنا في هذه الحالة كنلقاو سيكل ولاصق فيها، يعني هنا مرتبطة مع من؟ مع الجروب فونكسيونيل اللي هو دوبليزون او مع اش. اذا هذا كنسميوه كاربالديد. اذا بالنسبة للتسمية في هذا المثال هذا، اذا بغينا نديرو الاسم ديالو، اذا عندنا هنا سيكل، دونك سيكلو خصنا نحسبو 1 2 3 4 5، دونك 5 هي بانتان، اذا كنكتبو سيكلو بانتان. ومادام ان هاد سيكلو بانتان لاصق فيه هاد الالديد، اذا كنكتبو كاربالديد، اولا يمكن نكتبو سيكلو بانتان كاربوكسيلدهيد اللي بغيتو. دونك هذه من الافضل، هذه اللي كتكون مستعمله كثيرا، كاربالديد سيكلو بانتان كاربالديد. بالنسبه لي تيست، يعني كيفاش غنعرفو هاد الالدهيد، كنستعملو روائز بحال دي ان بي اش. اذا الا استعملنا دي ان بي اش اللي هو ان كومبوزي شيميك كي رياجي، اللي كيتفاعل مع الالديدات والسيتونات مع افيك لي زالديد اي لي سيتون. لي سيتون غنشوفوهم الحلقه القادمه. Dans un tube à essai contenant l'aldéhyde à tester, on verse quelques gouttes d'une solution de DNPH. Si on est réellement en présence d'aldéhyde, on observe la formation d'un précipité rouge orangé. بمعنى إلا زدنا على هذا المحلول واحد المحلول كيف ما كان نوعو، زدنا له DNPH ولاحظنا on observe la formation d'un précipité rouge orangé، إلا شفنا تكون واحد الراصد أحمر، متفقين؟ يعني أحمر أجوري. دونك في هذه الحالة كنقدروا نقولوا بأن هذا المحلول راه عبارة عن الدهيد. إذا خصنا هذه المرة، إذا ما كانش إذا ماشي الدهيد، حاجة أخرى. كاين رائز آخر اللي هو رياكتيف دو شيف. إلا كان عندنا واحد المحلول وزدنا له رياكتيف، يعني هذا لو رياكتيف دو شيف، كنلاحظوا بأن لو رياكتيف دو ديبار سو كولور أون روز فيولاسي. دونك هنا كيتحول اللون ديالو للون وردي. اذا في هذه الحاله كنعرفوه بان الدهيد. لا ليكور دو فيهلين،
دونك بالنسبة لي كور دو فيهلين كيتحول لواحد الراسب اللي هو أحمر أجوري. بالنسبة للتيست هنايا أو رياكتيف دو تولينيس، هذا رئيس آخر، كنلاحظوا تكون واحد المرآة اللي هي فضية، ميغوار d'argent. هذه غير remarque. Le liqueur de Fehling est une solution de chlorure d'argent ammoniacal en présence d'un aldéhyde، يعني بوجود ديال هذا الالديد وبالتسخين et en chauffant légèrement dans un tube à essai, on observe la formation d'un dépôt d'argent sur les parois de tube. Donc, pour plus d'informations, n'hésitez pas à visiter notre site qismi.com et abonnez-vous sur ma chaîne YouTube. Bon courage.